طبعا بحب ام كلثوم. بحب ام كلثوم طبعا مو. طبعا بحب ام كلثوم جدا جدا. لا بحبها على طول، بحبها وبحب هاني شاكر وبحب اغانيها طبعا. طبعا بحبها جدا. من اول ما وقعت على الدنيا وانا بحب ام كلثوم، من اول مره سمعتها وانا صغير بصراحه، عشان بتقول كلام حلو. لا وانا في ثالثه اعدادي بالظبط حبيتها جدا كمان، ولحد دلوقتي بحبها جدا كمان. لا انا بحبها من اول اغنيه سمعتها. صوتها حلو والاغاني بتاعتها جميله وكلماتها حلوه، فانا بحبها من الاول. سهرت الليالي، فكروني، حب كله، حب كده، امل حياتي، امل حياتي وانت عمري، كل اغانيها، كل اغانيها صراحه. والله بحب الحب كله، الاطلال، كل الاغاني بتاعتها. اجمل حاجه بحبها اغنيه الاطلال. طول عمري بخاف وسرت الحب وحاجات كتير يعني. ليه انت عمري، الف ليله وليله، هذه ليلتي، انت الحب، الحب كله. وليالي الشوق ترارارا، الحب كله عشته فيك زماني كله، الحب كله حبيته فيك، الحب كله وغرامي كله حبيته ليك، غرامي كله. طول عمري بخاف من الحب وسرة الحب وظلم الحب الكل أصحابه، الحب كله حبيته كتير، الحب كله حبيته كتير. وعايزنا نرجع زي زمان، قول للزمان ارجع يا زمان.